يواصل استعداداته في مركب محمد السادس، وهو مستعد للسفر في أي وقت. كل ما ننتظر مرتبط بالجهاز اللي كينظم التظاهرة، اللي خصو يعطينا الترخيص للفريق الوطني أن الطائرة نتاع الخطوط الملكية المغربية اللي هي الناقل الرسمي لكل المنتخبات الوطنية، وهذا ماشي جديد، يعني منذ سنوات، منذ توقيع هذا العقد سنة 2017، وكل الفرق الوطنية سواء ذكور أو إناث تتنقل عبر الخطوط الملكية المغربية. وبالتالي الشيء الوحيد الذي ينقص هذه المشاركة هو هذا الرخصة والترخيص باش الفريق الوطني. وكيف كتعرفوا يعني نحن على بعد مسافة قصيرة وكتطلب وقت قصير من الطيران، في أي وقت نتوصل به بالرد الإيجابي الفريق الوطني مستعد ومهيئ للسفر إلى قسنطينة للمشاركة في الشان وإجراء المباريات. بالعكس وأكثر من هذا، فإحنا نعتبر بأنه إذا ما تمش هذا الترخيص وما تعطاتش هذه الفرصة سيكون يعني حرمان للشباب يستعدوا لفترة طويلة في أحسن الظروف وبكل جدية، كما قلت أولا لتشريف الفريق الوطني المغرب، وأيضا للحفاظ على اللقب نتاعهم. وغادي يكون هذا كيف الان يعني ما تلقيتوش قرار من كيف من السلطات؟ ما فيه ولا اذن، وحنايا يعني باش نقول لك متاثرين كثير لان كنا باغيين نمشيو نلعبوا هذا المباراه. شكرا. إذا مشاهدي منصات الشرق، كما تشاهدون الآن عناصر المنتخب المغربي للاعبين المحليين يغادرون قاعة الانتظار بمطار الرباط سلا، يعودون إلى حافلتهم بعدما لم يتلقوا إذنا من السلطات الجزائرية، بعدما لم تتلقى الجامعة المغربية لكرة القدم إذنا من السلطات الجزائرية بمغادرة الطائرة، باستقبال الطائرة التي تقل المنتخب المغربي. كان هناك جدل في هذا الشأن، خاصة وأن الجزائر تغلق أجواءها أمام الطيران المغربي سواء المدني والعسكري منذ سبتمبر العام الماضي. الاتحاد المغربي لكرة القدم اشترط أن يتنقل أعضاء أو بعثة المنتخب المغربي لكرة المغربية في رحلة مباشرة من الرباط إلى قسنطينة، لكن السلطات الجزائرية لم تستجب لهذا الطلب. كان هناك اقتراح بربما رحلة عبر تونس، عبر طائرة تابعة للخطوط التونسية، أو يعني مقترحات أخرى لم يقبل بها الجانب المغربي، على اعتبار أن من حق المنتخبات أن تسافر عبر الناقل الوطني كما عبرت عن ذلك الجامعة المغربية لكرة القدم. بالتالي وصلت المفاوضات إلى طريق مسدود. كان هناك تصريح لرئيس الكاف موتسيتي الذي حل قبل يعني نصف ساعة تقريبا بالرباط برفقة رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم، حيث عبر عن أسفه لعدم تمكن هؤلاء الشباب من المشاركة في البطولة التي تقام بالجزائر. قال إن الرياضة ينبغي ألا تتأثر بالسياسة، بالخلافات السياسية، لكن يعني بعد مفاوضات كثيرة قادها يعني بين الجانبين لم تسفر عن نتيجة بعد تشبث كل طرف بموقفه. قال إن المسؤولين الجزائريين كانوا يودون مشاركة المنتخب المغربي، لكن يعني تعللوا بالقرارات السيادية
للدولة، وقال إن هذا أمر يحترم، وإن كان يعني يود أن يرى الجيران أو الأفارقة إخوة فيما بينهم متآلفين، إلا أن جهوده لم تكلل بالنجاح. هذه الصور